في فيديو جديدة. في لا فيديو هذه ان شاء الله راح نشوفوا دي زوبيراسيون سور لي زاربر بينار. دونك هذه بارتي جديدة في لي فيديو على لي زاربر. الوغ واش هما لي زوبيراسيون sur les arbres binaires. Différents traitements peuvent être effectués sur un arbre. يعني نقدروا نديروا un certain nombre de traitements les arbres كيما لي ليست كيما لي بيل كيما لي فيل. Mais la problématique se situe au niveau du parcours de l'arbre. يعني كيفاش نباركوريو l'arbre. واش معناتها الباركور دو l'arbre ديجا؟ كي نحكيو باغ اكزومبل على ان طابلو، كي نحبوا نباركوريو لي زيليمون تاع ان طابلو نبداو من الاول حتى الاخر دو فاصون لينيير من الزيرو. كي يكون طابلو فيه ان اليمون صافو دير لي زانديس تاعو راح يكونوا من الزيرو لان موان 1. نديرو اون بوكل من الزيرو حتى لان موان 1 نباركوريو لي زيليمون تاع لو طابلو تاعنا. في لي ليست نبداو من لاطا دو لا ليست ونديرو سويفون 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 حتى نلحقو لافان. كيفاش نعرفو بلي رانا في لافان تاع لا ليست؟ كي نلحقو البوانتور نول، كي نديرو سويفون نلقاو نول، ثم نعرفو بلي رانا في لافان دو لا ليست. بروبليم في لي زاربر ما كانش ما نقدروش نديرو بوكل في لي زاربر. ما نقدروش نقولو بور اي ايكال 1 ا ان موان 1 ولا 0 ا ان موان 1. ما نقدروش نقولو سويفون كيما في لي ليست. دونك لي زاربر سي دي ستركتور دو دوني نون لينيير، ماهمش لينيير، بلو كومبلكس على لي ستركتور دو دوني اللي عرفناهم من قبل. Afin de faciliter notre manipulation des arbres, nous allons créer quelques fonctions telles que تما باش نفاسيليتيو باش نبريباريو رواحنا لا مانيبيولاسيون دي زاربر راح نخدمو كالكو فونكسيون اللي يعاونونا في التريتمون ولا في لا مانيبيولاسيون دي زاربر. كيما واش باغ اكزومبل اون فونكسيون كي واش دير تيستي سي ان اربر اي فيد. دونك هذه اون فونكسيون نحتاجوها، سي اون فونكسيون بازيك اليمونتير بصح نحتاجوها. récupérer le fils gauche ainsi que le fils droit d'un arbre binaire. بون اشاك فوا نحكيو على فيس غوش و فيس دروا عارفوا بلي رانا نحكيو على لي زاربر بينار. savoir si nous sommes sur une feuille، تسمى نديرو اون فونكسيون تقول لنا اسكو لو نول اللي رانا فيه سي اون فeuille ولا لا لا ايتترا. باردون. نبداو بتستي سي لاربر اي فيد. دونك نقدروا نديرو اون فونكسيون ترد لنا ان اونتيي اسمها اي فيد، ترد لنا زيرو كي يكون لاربر فيد، ولا العكس ترد لنا ان كي يكون لاربر فيد وترد لنا زيرو كي ما يكونش لاربر فيد. ان يريبريزونتي ترو و زيرو يريبريزونتي فولس. هاد لا فونكسيون هذه واش نعطيو لها كوم بارامتر؟ نعطيو لها لاربر، تما نعطيو لها نو ايطوال ا ولا نعطيو لها ديراكتومون اربر ا. بيسك اذا تشفاو في لي فيديو بريسيدونت حنا عرفنا اربر لاربر لو تيب هذا عرفناه كوم ايطون ان بوينتور فير نو. تسمى كي تكتب نو ايطوال ولا تكتب اربر سي كيف كيف. داكور راكم تشوفوا هنا مكتوبه او، تسمى ديكلاري هكذا ولا هكذا. لو كور تاع لا فونكسيون واش فيه؟ ريتيرن ا ايكال نول. تسمى كي يكون ا ايكال نول، كي يكون ا ايكال نول معناتها لاربر ا راهو فيد، تسمى راح تورني لنا ان. وكي يكون ا ماهوش نول دونك ا ايكال نول راح ترد لنا زيرو. داكور دونك لاربر ني با فيد. ايكال هذه سي اون كومباريزون، ما تخلطوش ما بين ايكال وحده وزوج ايكال. ايكال وحده سي اون افيكتاسيون، كي دير ا ايكال 5 معناتها ا رسوا 5، بصح كي تكتب ا ايكال 5 سي اون كومباريزون، صافو دير راك تيستي اسكو ا ايت ايكال ا 5 ou non. داكور دونك هنا كيف كيف ا ايكال نول صافو دير رانا نكومباريو اسكو ا ايت ايكال ا نول. كيما كي تكتب اف ا ايكال نول سي كيف كيف. Tout simplement parce qu'on a donné le nom arbre à nœud étoile. Type d'abstract nœud étoile arbre. Et هذه l'explication تاع arbre nœud étoile. Pardon. D'accord. Donc هذه la première fonction. La deuxième fonction, récupérer le fils gauche et le fils droit d'un arbre binaire. Il faut faire attention à un problème. Le cas où l'arbre est vide. En effet, donc on va faire attention. كي تحبوا تردوا لو فيس دروا لو فيس غوش
خمو على لاربر اسكو راهو فيد ولا لا، باسكو كي يكون لاربر فيد وتحب انت تريكوبيري لو فيس دروا ولا لو فيس غوش، راك راح تجينيري اون ايرور في البروغرام تاعك، بيسك اصلا لاربر راهو فيد ما عنده ني فيس غوش ني فيس دروا. داكور. En effet, dans ce cas, il n'existe pas de sous-arbre gauche ni de sous-arbre droit. Pour régler ce problème, nous décidons arbitrairement de renvoyer l'arbre vide comme fils d'un arbre vide. D'accord. تما كي يكون l'arbre vide, le fils gauche نردوه vide، نردوه nul. نبداو لا فونكسيون اللي ترد لو فيس gauche نسميوها gauche، ولا فونكسيون اللي ترد لو فيس دروا نسميوها فيس دروا. هي اون فيريتي هي واش رايحه ترد، سي با اونيكمون لو فيس، راح ترد لنا لو سوز اربر غوش، تسمى ترد لنا لو نو هذاك اللي راهو في لو فيس غوش واش كاين تحتو. دونك على هذيك نسميوه لو سوز اربر غوش. وكيف كيف اللي ترد لنا لو فيس دروا راح ترد لنا لو فيس دروا ولي فيس تاعو، دونك نسميوه لو سوز اربر دروا. دونك لا فالور دو روتور راح تكون ان بوينتور فير ان نو بيان سور، نو ايطوال. والاربر تاعنا اللي راح نمدوها اون بارامتر لا فونكسيون غوش ولا دروا راح تكون ان بوينتور فير نو ايطوال ثاني اللي هو اربر هذا. دونك سي كيف كيف تقدروا تكتبوا هنايا اربر. دونك اف اي فيد ا، دونك نتستيو اسكو ا اي فيد. اذا كانت فيد واش نردو نول، بيسك الاربر راهو فيد لو فيس غوش تاعو راح يكون نول. سينو retournez A point fils gauche. Pardon. étoile A point fils gauche. بون انا مانيش راح نشرح لكم ايطوال ا واش معناتها، بيسك اذا قريتوا لي بوينتور على بالكم واش معناتها ايطوال ا. داكور. دونك سي لو كونتوني تاع لو بوينتور ا، دونك سي لو نو هذا ا. دونك ريتيرن ايطوال ا بوين فيس غوش. واش معناتها بوين فيس غوش؟ معناتها لو بوينتور ولا لا فالور هذيك تاع فيس غوش اللي راهي في لا ستركتور اللي ديفينيناها من قبل في لي فيديو باسي. ديفينينا اون ستركتور فيها لانفورماسيون وفيها فيس غوش وفيس دروا، دونك حنا نردو فيس غوش. وفي لو فيس دروا في لو سوز اربر دروا سي لا ميم شوز، نديرو اف فيد اف اي فيد ا ريتيرن نول، سينو ريتيرن ايطوال ا بوين فيس دروا. داكور. دونك هكذا نكونو خدمنا اون فونكسيون ترد لنا لو سوز اربر غوش اي اون فونكسيون ترد لنا لو سوز اربر دروا. الفرق ما بين هذه لي دو فونكسيون وين راهو غير هنا، هذه ترد فيس غوش البوينتور فيس غوش، وهذه ترد لو بوينتور فيس دروا. هذا ما كان، هذه هي لا ديفيرونس، سينو لو ريست سي لا ميم شوز. دوكا نديرو فونكسيون واحده اخرى تستي لنا اسكو ان نو تاع الاربر فوي ولا ماشي فوي. ان بوتي رابيل واش معناتها اون فوي؟ سي ان نو دو لاربر اللي ما عنده ني فيس غوش ني فيس دروا، لي فيس غوش ودروا تاعو في زوج نول. كي يكونوا لي فيس في زوج نول نسميوه فوي. اون فوي est un nœud non nul dont tous ses fils sont nuls. هذه c'est une définition générale. tous ses fils sont nuls، تسمى زوج ثلاثة 10 100 المهم لي فيس كامل نول. حنا بيسك رانا نحكيو على لي زاربر بينار، على هذيك نقولوا لو فيس غوش اي لو فيس دروا نول، بصح اون جينيرال اون فوي تو لي فيس تاعها نول. دونك نديرو اون فونكسيون نسميوها ايت اون فوي، نعطيو لها انتر بارونتيز لو نو تاعنا ان اللي هو ان بوينتور فير نو، ومن بعد نبداو نتستيو اف اي فيد ان، تما ان ستان اربر فيد ولا ستان نو فيد يعني نول. return false، هنا لا فونكسيون تاعنا ترد لنا ان بوليان return false، تما بيسك ان فيد دونك ماهيش فوي. داكور. باش تكون فوي لازم ما تكونش فيد، ولازم يكون لو فيس غوش نول ولو فيس دروا نول. else if a vide gauche a and a vide دروا a return true. تما كي يكون السوز اربر غوش تاع ان، هنايا غلطه هذه ماشي ا ان، هنا ان ماشي ا. دونك اذا كان لو سوز اربر غوش تاع ان فيد ولو سوز اربر دروا تاع ان فيد، هذه يو اي لوجيك هذا. داكور. هذا راهو اي لوجيك. ريتيرن ترو، تسمى عندنا ان اربر ماهوش فيد
لو سوزاربر تاعو غوش فيد و لو سوزاربر تاعو دروا فيد. دونك هاد لو نو سي اون فوي. سينون هنا واش معناتها؟ الاربر ماهوش فيد بصح السوزاربر تاعو غوش ماهوش فيد ولا السوزاربر دروا تاعو ماهوش فيد. ما يهمناش حنا شكون اللي ماهوش فيد، واحد فيهم ماهوش فيد واش نروتورنيو فولس، يعني سي با اون فوي. هنايا في الكا هذا فولس الاول سي با اون فوي باسكو لاربر اي فيد، وهنايا سي با اون فوي ماشي باسكو لاربر اي فيد، باسكو واحد من لي فيس تاعو ماهوش فيد ماهوش نيل. داكور، يا الكوش يا الدروا حنا ما يهمناش واحد فيهم ماهوش نيل. داكور، علاش كيفاش عرفت بلي واحد فيهم ماهوش نيل؟ باسكو ما دخلناش هنا، ما درناش ريتورن ترو، جينا هنا. مادام جينا هنا تسمى هذه فو، ومادام هذه فو تسمى يا هذه فو يا هذه فو، تسمى يا اما الكوش ماهوش فيد يا اما الدروا ماهوش فيد. داكور، جيسبر كو تكونوا فهمتوا لوجيكمون واش راني نقصد هنايا. فوالا، دونك هكذا نكونوا شفنا هذه فونكسيون. شفنا اون فونكسيون اللي تقول لنا اسكو ان نو ايت اون فوي ولا لا. شفنا اون فونكسيون اللي ترد لنا لو سوزاربر غوش. شفنا اون فونكسيون اللي ترد لنا لو سوزاربر دروا. وشفنا اون فونكسيون اللي تقول لنا اسكو ان اربر اي فيد او نون فيد.